الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. هذا الميكروات ما عرفت ما مقدينش. لا يتقدوا باش الاخ الامين العام لحزب العداله والتنميه الدكتور سعد الدين العثماني، الاخ الكاتب الجهوي لحزب العداله والتنميه، الاخت ممثله المنسقه نساء العداله والتنميه، المنسقه الجهويه لنساء العداله والتنميه، الاخوه والاخوات مناضلي ومناضلات شبيبه حزب العداله والتنميه، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. أنا سعيد أن أتواجد بين إخواني وأخواتي بهذه الجهة العزيزة، جهة جهة مدينة خريبكة، جهة بني ملال الخنيفرة، هي هذيك جهة بني ملال الخنيفرة. عزيزة، نعم عزيزة، صحيح عزيزة، ما لا ماشي عزيزة. شكون اللي ما كيحملش هذه الجهة فيكم؟ شكون؟ شي واحد كيتساءل. لا راهي كذلك سيدي، عزيزة، نعم. أحيي جميع الإخوة والأخوات على حضورهم، وهذا اللقاء يأتي في إطار المهرجانات التي تنظمها الشبيبة والحزب في إطار الحملة الوطنية شبيبة العدالة والتنمية، الحملة الوطنية رقم 17 التي تنظمها الشبيبة هذه 17 سنة وكنظموها. على كل حال هذا الإخوة والأخوات، هذا راه ماشي شارك تنفع بلادك، شارك تنفع بلادك بالدارجة، شارك تنفع بلادك. وبالتالي هذا الشعار على كل حال سبق أن اتخذناه في إحدى الحملات الوطنية التي نظمتها الشبيبة، اللي كانت تتذكر سنة 2015 لما قمنا بحملة وطنية أيضا للتسجيل في اللوائح الانتخابية. وإلا فإنها 17 حملة اللي كنظموها، منها ما هو متعلق بالمشاركة الانتخابية، منها ما هو متعلق بباقي على كل حال القضايا الأخرى التي تهم الشباب. أتذكر الحملة ديال سميناها حول العلم وحول التكوين، حول مشاركة الشباب، حول بزاف، حول تبخيس العمل السياسي، حول بزاف ديال القضايا التي تهم الشباب، والقضايا التي تصلح أن تكون موضوعا للنقاش في الفضاءات الشبابية. صحيح أن الحملة الوطنية الأخيرة ما قبل هذه كنا نضمنها بطريقة إلكترونية لأن كانت الظروف ديال الجائحة، ولكن الحمد لله هذه الحملة استطعنا أن ننظمها، أن نزاوج بين الإلكتروني وبين الحضور في الواقع في أنشطة من هذا النوع. الحمد لله تجاوزنا نسبيا بعض الإشكالات المتعلقة بالجائحة، والحمد لله اللي بدأت نتمنوا أن بلادنا تخرج منها، وإن كانت على كل حال المؤشرات تقول بدأت تترفع عاوتاني. نتمنوا أن الله تعالى يحفظ بلادنا، وأننا نكون يدا للعون والدعم من أجل فعلا أن بلادنا تبقى في هذه الشروط والظروف والمؤشرات الإيجابية فيما يتعلق بالجانب الوبائي. شبيبة العدالة والتنمية كتنظم هذا المهرجان اليوم، كما نظمت واحد العدد ديال المهرجان خلال هذه المرحلة، كما نظمت واحد العدد ديال الأنشطة، ماشي غير الحملة الوطنية، الملتقى الوطني عندنا الأسبوع اللي من بعد العيد إن شاء الله عندنا الملتقى الوطني أيضا، كما نظمناه السنة الماضية. وبالتالي شبيبة العدالة والتنمية لا تشتغل فقط في السنوات الانتخابية، بل في بعض السنوات الانتخابية أجلنا بعض الأنشطة الوطنية الكبرى من قبيل الملتقى الوطني. هذه السنة ما أجلناش، بغينا ننظموه هذه السنة. وبالتالي شبيبة العدالة والتنمية فاش كتجي تتواصل معكم اليوم وحزب العدالة والتنمية ماشي بمناسبة الانتخابات، كنا هنا وغنكونوا وكنا فيما مضى، وحنا اليوم هنا وغنكونوا من بعد، سواء كنا في التسيير أو في المعارضة. رسالة العدالة والتنمية غير مرتبطة بتواجده في مواقع تدبير الشأن العام دائما. رسالة العدالة والتنمية هي رسالة مجتمعية، رسالة لإصلاح المجتمع. يمكن أن نصلح المجتمع ونؤدي الرسالة ديالنا ونحن في مواقع تدبير الشأن العام، ويمكن أن نؤدي الرسالة ديالنا أيضا ونحن في المعارضة، رغم أنه إلى حدود اللحظة هاد الناس اللي كينتقدوا العدالة والتنمية على كل حال غنجي لبعض ونوقف على بعض النقاط المتعلقة بهذا الجانب بعد قليل. ولكن الناس الذين يتحدثون عن العدالة والتنمية ما نجزوش وما داروا داك الشيء اللي دار العدالة والتنمية هو في مواقع التسيير، لأن هاد الناس ماشي ما كنعرفوهمش، كنعرفوهم، وانتم مؤكد تعرفوهم أكثر منا، كنعرفوهم. ما غاديش يجيو يقولوا لي اليوم العداله والتنميه دار او لا ما دار، ما عندهمش الحق يقولوا هذا الكلام نهائيا، لان هاد الناس كانوا في المواقع ديال التدبير وتوفرت لهم شروط وظروف اكثر من اللي توفر العداله والتنميه وما داروش. ما غاديش يجيو اليوم
ما غاديش يجيو اليوم، ما غاديش يجيو اليوم وكأن المغاربة كيكتشفوهم لأول مرة. حنا ما كنقولوش العدالة والتنمية أنجز كل ما يمكن أن ينجز في هذه البلاد، لا، العدالة والتنمية دار مجهوده، وهذا الشيء اللي غيحاسبوا عليه الناس. العدالة والتنمية دار مجهود، ومجهود جبار ومهم وكبير في الجامعات اللي تولاها، وانتم غديروا مقارنة بين التجارب في الجامعات والجهات اللي تولاها العدالة والتنمية. ونفس الشيء أيضا في العمل الحكومي. الحصيلة اللي قدمها رئيس الحكومة في البرلمان كانت مشرفة جدا، إلى درجة أن الناس ديال المعارضة اللي كيجيو كيناقشوا ما كيناقشوش الحصيلة، كيبداو يقولوا كلام في الفضاء عام. العداله والتنميه دار ما دار الحكومه السابقه، الحكومه ما عرفت ما دابا رجعوا. هذا الشيء راه كاين، الفيديوهات كاينه في الفيسبوك في اليوتيوب، رجعوا باش تعرفوا شنو كيقولوا هاد الناس في مناقشه الحصيله. واحد قال لك لا جبتوا لنا الارقام خادعه، دابا جبتي الارقام كيقولوا لك الارقام خادعه وتحتمل قراءات، ما جبتيش الارقام كيقولوا لك كلام انشائي. الارقام كانت دقيقه، وهذاك رد الفعل اللي دار هذوك الناس عرفناه علاش، لأن الحصيلة كانت مؤلمة لهم. الحصيلة اللي تقدمت كانت مؤلمة، وهذوك الناس ما استطاعوش يديروا هذاك الشيء لما كانوا في التدبير. ما غاديش يجيو يقولوا العدالة والتنمية اليوم درتي ولا ما درتيش، ما غاديش يجيو، لأن العدالة والتنمية إلا غنتذكر على المجال الاجتماعي اللي العدالة والتنمية دار فيه الشيء الكثير، ماشي شي حاجة قليل بزاف، منذ الولايه الاولى وهذه الولايه، الا ان هاد الناس كيجيو كيحاسبوا الولايه السابقه وهذه الولايه. حنا مستعدين، رغم ان المغاربه الولايه السابقه مشات تقدم الحساب للمغاربه وقالوا كلمتهم وعطاو العداله والتنميه اكثر من اللي كان عنده، اللي عطاوه في 2011 انتهى. ولكن حنا مستعدين نذكروا على الولايه السابقه والحاليه. ايضا هذه الولايه مشرفه جدا، انجازات كبيره دارت على المستوى الاجتماعي، انجازات كبيره دارت على المستوى الاقتصادي. ما يمكنش شي واحد في بلادنا اليوم يقول ان المغرب في 2021 هو المغرب في 2010 الا واحد اعمى ما كيشوفش. ما يمكنش. العالم يتحدث عن المغرب اليوم في المستويات الاقتصاديه، في جلب الاستثمارات، في المعدلات ديال النمو التي تتحقق بالمقارنه مع داك الشيء اللي تتحققوه بلدان بحالنا. لان الا غتحاسبني حاسبني بالناس اللي بحالي، ما غاديش تحاسبني بفرنسا ولا المان وامريكان، غتحاسبني بالبلدان اللي بحالنا. المغرب شكل استثناء حقيقيا على المستوى الاقتصادي وعلى المستوى الاجتماعي. تتذكرون خطاب جلاله الملك الذي تحدث فيه ان المغرب سيدخل ضمن البلدان صاعدة؟ واش تتعرفوا من الناحية الاقتصادية ما معنى البلدان الصاعدة؟ نتحدث عن النمور الآسيوية ونتحدث عن غيرها من البلدان القوية اقتصاديا. المغرب على أهبة الدخول إلى نادي البلدان الصاعدة. كيفاش هذا الشيء؟ ما درتوش الحكومة، هذا الشيء جاب بوحدو. شكون اللي دار هذا الشيء؟ كاينه شي جهة ما تنعرفوهاش تخدم في هذه البلاد؟ ايوا قولوا لنا، قولوا بشكل موضوعي. تجيو تقولوا هذه الحكومه دارت، ولكن ما درت هذه. ممكن احنا ماشي العمل الحكومي ماشي ديال الملائكه، عمل بشري. يقدر الناس ديالو يخطئون، يقدروا يصيبون، ولكن عمر ما غتلقاو واحد سرق، عمر ما غتلقاو واحد في الحكومه دار الفلوس سرق خدا في هذه الصفقه، ما غتلقاوش. واحد من الوزراء ديال العداله والتنميه اللي كنهضر بسميتهم اليوم هنا، يسمح لي السيد الرئيس الا قلت هذا الكلام، هو الذي يتحدث باسمهم، ما غاديش تلقاو شي واحد من العداله والتنميه دا الفلوس. ولكن الناس اللي كيهضروا اليوم راه داو فلوس وكثر من الفلوس. ما غاديش يجيو يقولوا لنا غنديروا، كنتوا ديروا هذا الشيء قبل، كون درتوه ما غاديش كاع يصوتوا الناس على العداله والتنميه، كنتوا غتبقاو خالدين فيها. لان المنطق ديال الاشياء هو هذا. حنا نقبلوا الانتقاد الا وجهوا لنا المغاربه الانتقاد كنقبلوه، ما عندنا حتى مشكل المغاربه ينتقدونا. ولكن بعض الكائنات ما عندهاش الحق تنتقد العداله والتنميه، لان المغاربه كيعرفوا هما اش كيسواو. من يكونوا الناس اللي كيجيو اليوم كيقولوا لكم بلا حشمه بلا حياه، بلا حشمه بلا حياه، يستولون على داكشي. كاينين قلت لهم واحد المره، يمكن هذوك الناس اللي كيكتبوا لهم هذوك البرامج ما عايشينش في المغرب، لان كاينين شي حوايج كاينين دابا كاينين تحقوا كيجيو كيقولوا راه غنديروها. وكيفاش؟ دابا كيهضر واحد على الحمايه الاجتماعيه، وبالمناسبه شفت واحد كيدوروها في فيسبوك، هذوك الناس
كيدوروها كيقولوا لك راه التغطيه الصحيه لجميع المغاربه مجانيه. هذا كذوب، ما كاينش هذا الشيء. التغطيه الصحيه للناس اللي في راميد غتكون مجانيه، غتخلصها الدوله، صحيح هذا الشيء كاين، ولكن الناس اللي خدامين هادو غيأديو. والتجار اليوم راه بداو كيأديو، كاين اللي كيأدي 100 درهم، كاين اللي كيأدي 200 درهم للشهر، كاين اللي كيأدي 300 درهم. التجار الكبار غيأديو اكثر. نفس الشيء بالنسبه للاطباء، المحامون، المهندس، هادو ما يمكنش تخلص عليهم الدوله لانهم هادو الناس خدامين. ايضا الاجراء اللي خدامين تيأديو التغطيه الصحيه ديالهم والتقاعد ديالهم. ولكن هاد الناس كيقولوا التغطيه الصحيه مجانيه لجميع المغاربه، وكيفاش؟ ما يمكنش، غير ممكن هذا الشيء، هذا كذب. هاد الناس كيكذبوا، ما خصناش نسمحوا بهذا الشيء في بلادنا. يجيو يقولوا للناس غنديروا شي حاجه ما كايناش، او لا يجيو يقولوا للناس راه شي حاجه دارت نزيدوا نحسنوها، نزيدوا نوسعوها. مباركم سعود، حنا معاكم اسيدي نعاونوكم، ما عندنا حتى مشكل. ولكن باش تجي تقول لنا شي حاجه كاينه او لا تقررت واصبحت واقعا تشريعيا، اليوم الناس اللي كيهضروا على الحمايه الاجتماعيه واقع تشريعي اليوم كاين، هذا قانون. الحكومه اللي غتجي غديروا بغات ولا ما بغاتش، بالزمنه احتراما للقانون غديروا، لان كاين اليوم قانون الاطار فيه اجال واضحه، اجال محدده. الناس المستقلين عندهم تغطيه الصحيه 2020 عفوا 2021. الناس ديال راميد غيدخلوا للتغطيه الصحيه في LCNSS 2022. تعميم التعويضات العائليه 300 درهم لجميع الناس اللي عندهم الاطفال، عن كل طفل في حدود 3 ديال الاطفال. هذا الشيء مبرمج وبالقانون في 2023 و 2024. كما بغات تكون هذه الحكومه اللي غتجي راه غديروا، لان هذه الحكومه فعلا باش ديروا ملزم للحكومه المقبله دارتوا قانون والقانون الاطار، والقانون الاطار فيه اجال. يرجعوا الناس يقراوا هذا الشيء، يرجعوا يقراوا القانون الاطار، غيلقاو فيه ان التغطيه الصحيه غتكون في 2021 و2022، والتعويضات العائليه غتكون في 2023 وفي 2024. كاع المغاربه اللي عندهم الدراري 7 المليون طفل اللي باقي ما كيستافدوش اليوم من التعويضات العائليه، هادو كاملين غيدخلوا غيستافدوا من التعويضات العائليه 300 درهم عن كل طفل في حدود 3 الاطفال. هذا الشيء في سنتي 2023 و2024 و2025 سيتم تعميم التقاعد والتعويض عن فقدان الشغل. هذه واحد لاجوندا باينه بالقانون، ما انت واحد ما يزيد فيها، ما انت واحد ما ينقص فيها. الحكومه المقبله ملزمه باش ديرها وباش توفر لها الاعتمادات. اليوم جزء من الاعتمادات توفر في هذه الميزانيه اللي هو 9 المليار ديال الدرهم، اللي هو 4 المليار فاصله 5 ديال الدرهم في هذه الميزانيه ديال 2021. الحكومه المقبله غتزيد النص الدوبل ديالها، وهكذا الى ان توصل في نهايه المشروع 23 مليار درهم اللي غيكون المساهمه ديال الميزانيه العامه في هذاك المشروع. ما غاديش يجي شي واحد يقول لي باقي راه هذا في البرنامج الانتخابي ديالي، يقول لي هذا راه مشروع كاين قائم غنجي غنزلوا وفق الاجنده اللي كاينه في القانون الاطار، غنقولوا برافو عليك. ولكن هذا الشيء ما غاديش تحتبره مكتسب ديالك ان انت حطيتيه مكتسب تنزلوا ممكن، او لا تحطوا في البرنامج الى غير ذلك. على كل حال انتم طلعتوا على هذه الاشياء، ولكن في المقابل اجي نتذكروا على هذا الشيء اللي داز. راك انت كنتي في الحكومه وكنتي كتدبر من 1977 من الحكومه ديال 77 ملي كانوا هاد الناس، وشي وحدين قبل 77 وشي وحدين من بعد 77، كلشي هاد الناس اللي اليوم دبروا ما داروش هاد الشيء اللي كيقولوا اليوم. ما غاديش يجيو يستمروا يكذبوا على المغاربه، ما داروش في الاوقات اللي كانت الميزانيه التوازنات الماليه في بلادنا كانت جيده. في 2006 وفي 2007 كانت التوازنات الماليه جيده جدا، وما داروش هاد الشيء. ما داروش صندوق التعويض عن فقدان الشغل، دارتوا الحكومه الاولى ديال العداله والتنميه في 2014، وهذه الحكومه زادت وسعاته وحسنات الشروط ديالو اللي هي اليوم موضوع تعديل ديال هذاك القانون. وهو في اليوم في المساطير ديال القنوات ديال المصادقه. كانوا في البدايه في 2015 استفدوا 9000، اليوم قل من 9000. اليوم استفدوا سنه 2020 استفدوا منه 23000 استفدوا من هذاك الصندوق بما مجموعه مليار درهم. ما غاديش يجيو هاد الناس يقولوا لنا في 2007 كون داروه مليار درهم كانت لا تشكل شيئا في الميزانيه ديال 2007 اللي كان لان كانت توازنات ماليه كانت شويه ديال الاوفر في الميزانيه على كل حال. في 2007 هاد الناس ما داروش هاد الشيء، ما داروش هاد الناس تعويض الارامل، ما داروش.
اليوم 111 ألف أرملة استفدت. شي واحد فيهم سمع 111 ألف وقال راه 100 صحاب واش 100 ومشى راه قالها وقيله كاع في البرلمان قال لهم هاد الناس مصدعين ب 100 أرملة استفدت وهي راه 111 ألف ماشي 100. ما عارفينش حتى الأرقام. والعداله والتنميه هو اللي زاد لاول مره في التاريخ، اللي زاد من الميزانيه ديال المنح، اللي زاد المنحه ديال الطلبه. عمر ما فكروا فيها هاد الناس ولا عمروا داروها. والعداله والتنميه في الولايه الثانيه هو اللي دار المنحه ديال التكوين المهني، عمروا ما فكروا فيها هاد الناس، عمروا ما داروها. والعداله والتنميه في الولايه الثانيه هو اللي وسع عدد المستفيدين، عدد الطلبه المستفيدين من المنح. ايوا كيفاش؟ هاد العداله والتنميه ما دار والو كاع. وشوفوا كان راه يمكن تلقى شي حاجه. لا احنا راه ما عندناش مشكل كما قلت قبل قليل ينتقدون الناس ويلاحظوا الناس على الاداء ديالنا، لانه اداء بشري قابل ان يلاحظ عليه. ما عندناش ملائكه تشتغل، ولكن الملاحظه تكون معقوله. والانسان اللي كيلاحظ يتحمل مسؤوليته ويجي يقول راه كنت انا واحد الوقت كندبر ولا زلت ادبر وما درت هذه ولكن راه ممكن ندير الى عاود رجعتوني، هذا ممكن نقبلوه ويقول لكم راه العداله والتنميه دار هذه وهذه ولكن ما دارش هذه. هذا الشيء ممكن معقول منطقي. الناس اليوم الذين يحاصرون العداله والتنميه هادو غير فقط واحد النوع من الناس، ولكن كاينه جهات كثيره تحاصر العداله والتنميه. والعداله والتنميه تعرض لو ان هذه العداله والتنميه ما كيدير حتى حاجه، ما كيدير والو. علاش كيقصفوا هذه العداله والتنميه منذ بدايه الولايه؟ واحد الآلة إعلامية ممولة تشتغل على قصف العداله والتنميه صباح مساء. اللي ما كيعرفش المغرب جا كيسمع فقط هذا الاعلام غيقول هذه العداله والتنميه شي حاجه ما عرفت شنو. هذه العداله والتنميه كون ما دار والو او لا ما كيدير والو. علاش هذا القصف لمده 5 سنوات مستمر على العداله والتنميه وعلى ابناء العداله والتنميه في الحكومه، في الجماعات، في الجهات، كمناضلين حتى كمناضلين؟ علاش؟ خليوه ياك ما دار والو. راه المغاربه غيقولوا له ما درتي والو، المغاربه غيقولوا له ما درتي والو الا ما دار والو، ولكن المغاربه راه كيحسوا كيشوفوا هذا الشيء. الحكومه هي اللي عطات الدعم في كورونا ديال 5 مليون ونص ديال الاسر، هذا الشيء كاين، وعطات ما يقارب 2 مليون في لاسينيسيس، وهي اللي دبرت الفتره ديال الجائحه اللي المغرب اليوم على المستوى العالمي يضرب به المثل. صحيح ان هذا الشيء بقياده جلاله الملك، ما كنقولوش لا، بالعكس، وهذا شرف للحكومه وشرف للمغاربه ان هذه البلاد كاينه مؤسسه ملكيه تتشتغل بانسجام، في انسجام تام مع المؤسسه الحكوميه ومع باقي المؤسسات الاخرى. على كل حال هذا الشيء باش هذه الكيفيه باش تبنت هذه البلاد منذ سنوات طويله، ماشي اليوم فقط، ماشي اتجاه العداله والتنميه، لا، هذا الشيء كان دائما. وبالتالي هاد الناس اليوم لو انهم كانوا صادقين في هذاك الشيء اللي كيقولوا ما غاديش يمشيو يديروا كل هذه الالاعيب ديال القاسم الانتخابي والتخربيق اللي داروا في التسجيل ديال في اللوائح الانتخابيه. وانتم تعرفوا هذا الشيء، واحد العدد ديال اعضاء العداله والتنميه شطب عليهم، واحد العدد ديال الدوائر تم اغراقها بالمسجلين الجدد اللي ما ساكنينش في هذيك الدوائر. انا كنهضر من تجربه، انا عارف شي بلايص، ما عرفش المغرب كلش وقع فيه، ولكن انا على الاقل عارف شي بلايص. اكيد غتكون ايضا واحد العدد ديال البلايص عندكم. هذه العداله والتنميه كيفاش تتم محاربته لمده ماشي منذ ان وجد، ولكن بشكل علني وواضح على الاقل هذه 5 سنين بعد منذ الانتخابات السابقه الى اليوم نازلين عليه صباح مساء. واحد كنجيو حتى لنهايه الولايه راه ذاك القصف كلشي اللي درا يبدو ما قضي غرض، مشاو غامروا
بالصوره ديال المغرب وسمعته على المستوى الدولي، ومشاو داروا هذاك القاسم المهزله اللي اليوم هذاك القاسم لا احد فيهم يستطيع يخرج يهضر مع الناس ويتحدث على هذاك القاسم ويدافع عليه، لا احد. صوتوا عليه هذوك الناس، جابوه في البرلمان وصوتوا عليه داخل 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 البرلمان، ومن بعد ما داز كل شيء تيتنكر ليه، كل شيء، حتى واحد فيهم، لان حتى واحد ما يقدر يبرروا. تجربه وحيده فريده في العالم. قال لهم شي استاذ ديال القانون الدستوري كاع هذوك المقررات اللي كنا درنا خصنا نعاودوها، استاذ ديال القانون الدستوري في احدى الكليات. على كل حال واحد فيهم راه قالوا في احدى الانشطه ديال شباب العداله والتنميه، هذوك المقررات اللي كانوا كيقريو في القانون الدستوري خص يعاودوها في الماده الانتخابيه، لان كاين واحد القاسم عمر ما تقرا في الكليات في المغرب اللي هو هذا القاسم اللي كاين دابا خصو يتقرا دابا ويتدرس باش يفهموه الناس ويعرفوه. مؤسف جدا. لو ان فعلا العداله والتنميه ما دار والو وعلاقته بالمغاربه سيئه، علاش ديروا هذا الشيء؟ علاش ديروا قاسم الانتخابي؟ وعلاش تحيدوا العتبه في الجامعات؟ تعرفون ما معنى انك تحيد العتبه في الجامعات؟ هو البلقانه الشامله داخل الجامعات، هي ان هذيك الجماعه باش دير فيها الاغلبيه عوض ما ديرها بخمسه سته اربعه الاحزاب، غتكون مضطر ان دير الاغلبيه ب 10 حتى 15 حزب. واش يمكن انك دير مكتب فيه؟ كي غدير له؟ كيفاش؟ تصوروا لي هذاك الرئيس كيف سيشتغل خلال الولايه كلها، كل دوره سيتعرض للابتزاز واضح. ما كنعرفوا المنتخبين، ماشي المنتخبين جميعهم ولكن جزء من المنتخبين، ومدى الالتزام الحزبي ديال واحد العدد منهم كنشوفوه. انت كيفاش مع من باقي غتهضر في هذه الجماعات؟ مع من؟ زعما غير باش العداله والتنميه ما يديش الاغلبيه المطلقه تدير هذا الشيء؟ ايوا سيدي العداله والتنميه الا ما داروا والو راه المغاربه ما غاديش يصوتوا عليه، كيما الناس اللي كيجيو اليوم كيهضروا ما صوتوش عليهم في واحد الوقت. ماشي ما صوتوش عليهم، ما استطاعوش ينهيوا الولايه ديالهم، وقفوهم المغاربه، خرجوا لهم قالوا لهم ارحال. ايوا خلي المغاربه يقولوا اللي بغاو يقولوا العداله والتنميه ارحال، ما يصوتوش على العداله والتنميه، هذاك الشيء شغل المغاربه وحنا راضيين به، ما عندنا مشكل. الا قالوا لنا المغاربه سيروا ارتاحوا غنمشيو، ما عندنا حتى مصالح ديالنا كندافعوا عليها في هذا الشيء، ما عندناش. جبدوا واحد من العداله والتنميه دار الشركات ودار الفلوس في هذا الشيء اللي فيه، واحد ماشي 10، واحد. انا اعرف الوزراء جميعهم بدءا من رئيس الحكومه، شي واحد تبدلات حياته الماديه. ما يمكنش الوزير يسرق ويبقى كما كان، بعضهم باقي كاري، بعضهم ساكن في بارتما، بعض الى غير ذلك. وهو الوضع اللي كان فيه ملي كان في خدمته قبل ما يجي للوزاره. مؤكد ان نفس الشيء بالنسبه للرؤساء ديال العداله والتنميه. كتشوفوا بعض الرؤساء اللي كيديروا 10% في الصفقات، واحد سموه كاع واحد الوقت مسيو 10%، عقلتوا عليه؟ كاع الصفقات هو معروف باش تاخذ عنده الصفقه خصك تعطي 10%. هاد الرؤساء تتعرفوهم. ايوا الا كان الوزير كيشد 10% الصفقات، الحجم ديال الصفقات ديال الوزاره اكبر من الجامعات بزاف، وغايبان ما بانش. وهاد الناس اليوم اللي كيهاجموا هاد العداله والتنميه بهذه الطريقه لان ما لقاوش ابناء العداله والتنميه كيشدوا الرشوه، ما لقاوش ابناء العداله والتنميه كياكلوا المال العام. كون لقاو هذاك الشيء ما يحتاجوش يديروا هاد الألاعب اللي كيديروا اليوم، غيكونوا مرتاحين. لذا ابناء العداله والتنميه اليوم عندهم الحق انهم يفتخروا بالناس اللي كيدبروا الشأن العام بالنيابه عنهم في الحكومه، في الجهات وفي الجامعات، في المجالس الاقليميه، اللي كيدبروا بشكل جيد، دبروا بايادي نظيفه. جيبوا لنا نظراءنا من الاخرين شنو عندهم. لا اعمم، ما كنقولش ان جميع الاحزاب الناس ديالها كيديروا هذا الشيء، هناك من اللي كيدير هذا الشيء في بعض الاحزاب، يجيبوهم لنا حنا. يا ريت يكون بديل حقيقي اللي ممكن يزيد بالبلاد. ما يمكنش العداله والتنميه يكون دائما في الحكومه ويكون دائما كيسير الجامعات، غير ممكن. ولكن راه ما عندناش. شوفوا قدامكم، شوفوا اش كاين، شوفوا انتقدوا هذه العداله والتنميه تدعيه، ولكن شوفوا في المقابل اش كاين.
شكرا. قلت شوفوا المقابل شنو كاين، شوفوهم الناس الذين يتحدثون اليوم شكون هما. لذا لا بد أننا نكون واعيين وأن ننتبه، لأن المرحلة دقيقة. اللحظات شعوب اللي كتزقل بحال هذه اللحظات في التاريخ ديالها كتندم من بعد، ولكن لا تتندم لا يهم. داكشي اللي عطى الله عطاه. ندموا المغاربه لسنوات طويله على لحظات فوتوها، لحظات ما خداوش فيها القرار اللي خصو ياخذوه. لا يجب ان ننجر وراء بعض. ثم رجعوا غير للفيسبوك وشوفوا الصفحات المموله والحجم ديال الكذب الذي تنشره عن ابناء العداله والتنميه. اللي دخل الفيسبوك غيدوخ، غيصحابوا هاد العداله والتنميه فعلا خصنا نمشيو نجريو عليه. بحجم الصفحات وبحجم ديال الفلوس اللي كيخسروا هذوك الناس على هذيك الصفحات لشب وشتم واهانه ابناء العداله والتنميه. ولكن في المقابل الناس كيشوفوا العداله والتنميه في الواقع في الشارع اش كيسواو، كيشوفوهم. الحصائل ديالنا حنا اللي كنجيو الوحيدين الى حدود اللحظه اللي كنجيو كنقدموا الحصائل ديالنا مع بعض الاستثناءات على كل حال ممن يحترمون انفسهم من المسؤولين ديال بعض الاحزاب الاخرى. ولكن العداله والتنميه جا قدم الحصيله ديالو في الحكومه، وجا قدم الحصيله ديالو في الجامعات، وجا قدم الحصيله ديالو في الجهات. بعد ذلك غيجي غيدير البرامج ويجي يقول للناس هذه الحصيله غنبني عليها باش نزيد. لا تظنوا ان ما تراكم في بلادنا منذ الاستقلال الى اليوم سهل زعما التجاوز ديالو، ما تظنوش هذا الشيء. اللي كيظن هذا الشيء راه غلط. ما تراكم لسنوات، خاصو سنوات من اجل التجاوز ومن اجل البناء. ولكن انا غنختم نقول لهذوك الناس العداله والتنميه ماشي مسيحي، لان المسيحي هو اللي فاش كتضربوا في هذه الجهه كيعطيك الجهه الاخرى. العداله والتنميه مسلم فاش كتضربوا كينوض كيضربك انت وكيدافع على راسه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.